الماء الأبيض هو نوع من الأمراض التي تصيب العين، وحاليا يعتبر أول سبب في العالم لضعف النظر. هو العدسة الطبيعية عدسة شفافة، هي تمكن من تركيز الضوء الخارجي وفي الشبكية مما يجعل عنه رؤية واضحة. ما هو السبب الفيزيوباثولوجي للماء الأبيض؟ هو نوع من التلف وتكدس البروتينيات في الألياف البصرية في العدسة الطبيعية اللي هي عدسة شفافة ترانسبارنت، مما ينجر عنه ضعف نظر تدريجي ويسمى بالعتمة. يظهر عادة في أغلب الحالات عند الشيخوخة مع تقدم في السن بعد 60 سنة، يوقع معناها تغيرات ميتابولية في العين وينجر عنه ضعف نظر. عوامل أسباب أخرى الوراثة عند الولادة عند الأطفال، أو التعفنات الفوتو ماترنال عند الولادة. ثم أسباب أخرى هو اللطمة، الضرب، التروماتيزم. ثم أسباب الأدوية سورتو اللحو على لوتوميديكاسيون، سورتو استعمال الهيدروكورتيزون هو سبب كبير وكثير للماء الأبيض عند الأطفال. بطبيعة الحال تم النقص في الفيتامينات يؤدي إلى تغيرات ميتابوليزية في العين، ما ينجر عنده تكدس البروتين في الألياف البصرية في العدسة الطبيعية، مما يتسبب في الماء الأبيض. وهو ثم أمراض ميتابوليزية عند الصغار كي يستعملوا فيهم موديفيكاسيون تاع جلوكوجين. ثم أسباب ميتابولية في العين من جراء نقص في الفيتامينات والأملاح المعدنية تتسبب في الماء الأبيض. أعراض الإصابة بالماء الأبيض، أول حاجة هو العتمة. العتمة هي ضعف النظر، ضعف نظر تدريجي تصاعدي، مما يسبب في قلة الرؤية، سورتو الرؤية الليلية، الحساسية المفرطة للضوء، في حالات إنسان يشوف شكلين دبلوبي شكلين، وثم عوارض الماء الأبيض. عوامل الخطر، أول خطر هو السكري. السكري مرض مزمن في تونس يتسبب بنسبة كبيرة من الماء الأبيض، سورتو عند الكهول وبداية السن. العوامل الأخرى هو السمنة، الكحول، التدخين، هذوما عوامل. ثم عوامل خارجية هي استعمال الهيدروكورتيزون الأدوية كي تسبب في الماء الأبيض. العلاج الماء الأبيض على مرحلتين، هو كله مربوط بنسبة ضعف النظر عند المريض. إذا كان المريض يقول لك أنا عندي ضعف النظر لكن نجم حياتي عادية عادي، وقت نجم نحسنوه نظارات طبية. العلاج الصحيح والأصلي هو التدخل الجراحي، والجراحة طورت بصفة ملحوظة. التشخيص يتم بالفحص الدقيق للعين، ونعرفوا أنواع، قدر فيه برشا أنواع وفي برشا درجات. وفي الحالة هذه نجموا نشخصوا الحالة الماء الأبيض ونجموا نكملوا الفحص بتاعنا، لقاش ثم أسباب سورتو السكري في الشبكية ولا تلف في الشبكية. التدخل الجراحي تطور بصفة ملحوظة. سابقا كنا نعمل تدخل جراحي بالفتحة كبيرة واستعمال الغرز سيتيو، وهذه فيها برشا مخالفات، هو ضعف النظر، الالتهابات. حاليا طورت الأمور، طورت بالفاكو إملسيفيكاسيون، بالشفط. الشفط هو كنا نقول ميكرو شيروجي، نستعمل فتحة دقيقة، الفتحة ما تتجاوز 2.2 ملم. نستعمل في الحالة هذه الصداء الصوتي بالتخصص، وحنا نقولوا للمريض بصفة عامة نقولوا استعملوا بالليزر، ما هو مش ليزر، هو استعمل التخصص. بالفتحة الدقيقة يقع تفتيت النواة للعدسة الطبيعية، تفتيتها واسبيراسيون تاعها بالالتخاصون. بعد نحينا الالياف والبروتينات تاع العدسة الطبيعية، تبقى احنا نقولوا الكيس
ساك كابسولير فيه يقع وضع العدسة الصناعية في مكان العدسة الطبيعية. العملية هذه توقع في غرفة عمليات. التخدير موضعي ولا سطحي بالقطرات. الإنسان نكملوا العملية تاعنا من غير حتى غرزة، والفحص والريكوبيراسيون تكون بطريقة سريعة. حاليا ثم تطور كبير في جراحة الماء الأبيض هو الفيمتو كاتاراكت، معناها نجموا نديروا نعملوا الأوبيراسيون تاعنا كل شيء الفتحة بالليزر، تفتيت النواة بالليزر، وكل شيء بالليزر، كلها فيمتو كاتاراكت، وهذه حاجة متقدمة برشا. نعم، حاليا في سوسة في تونس العاصمة عندنا آلات حديثة تمكننا بالجراحة الدقيقة بالليزر، فتحات بالليزر معناتها بالجراحة، وتفتيت النواة العدسة بالجراحة. ونستعملوا الآلة الفاكو، يوقع استئصال الأطراف تاع نواة العدسة بالليزر من غير حتى تدخل جراحي. الوقت المناسب خلاف المكان المعمول به سابقا، كنا نقولوا له خلي الماء يتلم كما نقولوا بالعامة، توا ما عادش. توا التدخل الجراحي إذا كان المريض يحس روحه ما عادش مرتاح في الرؤية بتاعه. في الطبي التدخل الجراحي يكون إذا كان النظر أقل من 5/10. أهم حاجة عندنا احنا إذا كان المريض عنده قلق في الرؤية نهارية ولا ليلية، وقتها نعرض على المريض التدخل الجراحي. هو القطرات تساعد العين الرؤية، أما باش تزيل الماء الأبيض حاليا مش موجود. أما نعاون المريض بقطرات باش نوضح الرؤية أكثر، سورتو إذا كان عنده شياح في القرنية ولا نوع من الالتهابات تعاونوا، أما باش تكون إزالة الماء الأبيض حاليا ما ثماش. بعد العملية في غالب الأحيان نصلحوا النظارات على البعد، في غالب ما يستحقش نظارات البعد، ما يستحق نظارات القرب، هذيك حاجة لازمة. حاليا تطورت الأمور ولنا عدسة ملتي فوكال لانسز، نحدوا عدسات اللي تصلح الرؤية البعد والقرب في فرد وقت. هذه ما زالت في تطور التجارب وواعدة، وإذا كان نحطوها الإنسان يشوف بعد وقرب من غير نظارات. نسبة نجاح لعمليات الماء الأبيض استئصال الماء الأبيض دي نسبة مرتفعة جدا، في حالات نوصل حتى 100%. لكن في حالات تكون مربوطة بالعين، إذا كان العين فيها اعتلال شبكية ولا ضغط في العين نسبة النجاح تكون أقل. نسبة النجاح عالية حاليا ومشجعة، وحاليا نسبة النجاح مرتفعة في العالم الكل. بعد الجراحة استئصال الماء الأبيض يوقع نوع من التلف احنا نقولوا الساك كابسولير، الكيس اللي يحمل العدسة الاصطناعية. في حالة هذيك نجموا ننظفوا العدسة بالليزر، لازر ياج، والرؤية ترجع عادي. الجراحة كل ما عمل جراحي فيه مخالفات وفيه دي كومبليكاسيون. أكبر كومبليكاسيون هو ليزانفيكسيون بيروبيراتوار، ليزون دوفتالمي، هذيك تنجم تؤدي للعمى إذا كانت توقع لا قدر الله مخالفات تعفنية في العين، وهذا واحد في العالم الكل 1 على 6000. إذا كان جراحة تكون متواصل بطريقة عادية نسبة العمى ما توجدش، قليل مش موجودة إلا في حالة واحدة هو التعفن في العين. في حالات يمكن الوقاية من البيضاء، في حالات يمكن الوقاية من الماء الأبيض. ما هم؟ السكري، إذا كان مراقبة دقيقة للسكري وعلاج مبكر للسكري تجنبوا الماء الأبيض. العوامل الأخرى سورتو تجنبوا الأمراض السمنة والكحول والتدخين، وأهم حاجة عندي هو نجنبوا استعمال مفرط للكدروكورتيزون قطرات العين.